قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد، أحبتي في الله، أعزائي مشاهدي قناة مدني، أهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة معكم، سلسلة نجوم الهدى، والتي نتحدث فيها عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، نجوم الهدى الذين قال عنهم الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه: أصحابي كالنجوم بمن اقتديتم اهتديتم. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. ويقول بأبي هو وأمي صلوات الله وسلامه عليه: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أحبتي في الله، هذه هي آخر حلقة نتحدث فيها عن سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه. وكنا في الحلقة السابقة قد نوهنا إلى بداية الفتنة التي حدثت في زمانه رضي الله عنه، واليوم نكمل أحداث الفتنة وما انتهت إليه من قتل سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه. كانت الفتنة كما تحدثنا أحبتي، أول أسبابها التي أدت إلى انبثاقها واشتعالها هي حياة الترف التي عاشتها المسلمون أو عاشتها الأمة الإسلامية في ذلك الوقت، بعد أن كثرت الفتوحات وكثرت الغنائم بين أيدي المسلمين، فكثر المال، فبدأت حياة الترف تدخل عليهم، وتقاعسوا عن الجهاد، وتقاعسوا عن العمل في سبيل الله. فكانت تلك الحالة قد أدت إلى انتشار مسألة الفساد بين الناس والتقاعس عن دين الله والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. السبب الثاني وهو الأهم والذي نتحدث عنه اليوم هو السبئيون. عبد الله ابن سبأ اليهودي عليه من الله ما يستحق، رأس فتنة سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه. في السنوات الأخيرة من خلافة سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه بدت في الأفق سمات الاضطراب في المجتمع الإسلامي نتيجة عوامل التغيير التي ذكرناها. وأخذ بعض اليهود يتحينون فرصة الظهور، مستغلين عوامل الفتنة التي بدت مظاهرها، متظاهرين بالإسلام، لكن استعملوا التقية بذلك فأظهروا الإسلام وأبطنوا داخلهم عداوة ذلك الدين العظيم. ومن هؤلاء وعلى رأسهم عبد الله ابن سبأ الملقب بابن السوداء. غاية ما جاء به عبد الله ابن سبأ كان معتقدات ادعاها واخترعها من قبل نفسه، نابعة عن يهوديته الحاقدة التي في ضميره، وجعل يروجها بين الناس. وغرضه وغايته وهدفه هو الدس في المجتمع الإسلامي، بغية النيل من وحدته، وإذكاء نار الفتنة بين المسلمين، وغرس بذور الشقاق بين أفراده. فكان ذلك من جملة العوامل التي أدت إلى استشهاد سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه، وتفرق الأمة شيعا وأحزابا فيما بعد. ما الذي فعله عبد الله بن سبأ؟ ما خطته التي قام بها؟ أوصى ابن سبأ
أتباعه، حيث إن له كان أتباعا نشرهم في الأمصار والبلدان، فكانت منهجيته وخطته أوصاهم، وهم كانوا ضمن كما يقال في مجتمعنا الحاضر جمعية سرية، كانوا منتشرين في بلاد المسلمين. أوصاهم فقال لهم قوله: انهضوا في هذا الأمر، أي في الفتنة، انهضوا في هذا الأمر فحركوه، وابدأوا بالطعن على أمرائكم وولاتكم الذين يعينهم الخليفة، من؟ سيدنا عثمان بن عفان، وأظهروا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لتستميلوا الناس إليكم. إذن هنا نفاق واضح أمام الناس، ندعي أننا نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر، وغايتنا الطعن في الولاة الذين عينهم سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وارضاه. كانت هذه منهجية السبئيين، أتباع عبد الله بن سبأ عليه من الله ما يستحق. فقال لهم: لتستميلوا الناس إليكم، وادعوهم إلى هذا الأمر، إلى الفتنة وإلى الخروج على سيدنا عثمان بن عفان. وبث عبد الله بن سبأ دعاته في البلدان، وكانوا في الظاهر يظهرون كما قلنا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ليؤثروا في الناس ويستميلوهم ويخدعوهم. وصار أتباع ابن سبأ يؤلفون الأكاذيب والافتراءات حول أمرائهم وولاتهم، وينشرونها في كتب بين الناس، حتى ينشر بعضهم إلى بعض يراسلونهم في البلدان الأخرى. يعني كل بلد أصبحت تراسل البلد الآخر بما عندهم من كذب، لكي ينتشر بين الناس أن الأمة قد فشى فيها الفساد في زمن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه، وهذا كذب وافتراء. يقول العلماء: وصار أتباع ابن سبأ يؤلفون الأكاذيب والافتراءات عن عيوب أمرائهم وولاتهم، وينشرونها في كتب يرسلها بعضهم إلى بعض في الأمصار. وصار أهل كل مصر منهم يكتبون كتبا بهذه الأكاذيب إلى أهل مصر آخر، فيقرأ أهل مصر هذه البلد يقرؤون هذه الرسالة فيقولون: الحمد لله الذي عافانا مما ابتلى به المسلمون في البلد الآخر. فكانوا يقولون: نحن أهون من غيرنا، لما يسمعون من أخبار عن البلد الآخر أن ولاته وأمراءه فيهم من الفساد والظلم والطغي والنهب والسلب ما فيهم، وكل ذلك كذب وافتراء. ويهدفون، يقول العلماء: وهيجوا الناس على الولاة والأمراء، ونشروا الافتراءات ضد الخليفة عثمان بن عفان رضي الله عنه، وكانوا يقومون بهذه الجرائم المنظمة والمدروسة بمهارة، ويهدفون إلى عزل سيدنا عثمان والقضاء على دولة الإسلام. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبتي في الله، كان هؤلاء الأتباع لعبد الله بن سبأ هم السبب الرئيسي أو الأهم الذي كان له دور في إشعال نار الفتنة وقيام الناس معهم الذين صدقوهم للحديث والطعن في سيدنا عثمان بن عفان. في المقابل، ماذا فعل سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه تجاه هذه الفتنة؟ كانت سياسته قائمة على محورين قام بهما، أو اعتمد منهجين اقتصرنا عليهما لأنهما ليس الوحيدين، بل هنالك مناهج أخرى، لكن لأهميتهما اقتصرنا على ذكرهما. رأى سيدنا عثمان بن عفان أن الفتنة بدأت تشتعل بعد أن سمع من الناس ما يصل إليه من أخبار البلدان والأمصار، فقام أول كل شيء باستشارة الصحابة رضي الله عنهم، فرأى إجراء عمل سديد وعظيم، ألا وهو تخير نفر من الصحابة لا يختلف اثنان على صدقهم وتقواهم وورعهم ونصحهم، فاختار من الصحابة المشهورين سيدنا محمد بن مسلمة وأسامة بن زيد
وعمار بن ياسر وعبد الله بن عمر من الصحابة الكبار المعروف قدرهم. ثم عادوا جميعا وقدموا بين يدي أمير المؤمنين، أرسلهم ليروا ما أحوال الناس، وبعد ذلك عادوا إليه. فلما عادوا إليه وقدموا بين يدي أمير المؤمنين ما شاهدوه وسمعوه وسألوا الناس عنه، وكان ما جاء به هؤلاء واحدا في كل مصر، وكان ما جاء به هؤلاء واحد في كل الأمصار. وقالوا: يا أيها الناس، ما أنكرنا شيئا ولا أنكر المسلمون إلا أن أمراءهم يقسطون بينهم ويقومون عليهم. ما رأينا من أمرائهم إلا القسط والعدل والإحسان، ويقومون عليهم بالحق. فكانت هذه أول خطة أو أول منهجية اتبعها سيدنا عثمان بن عفان حينما أرسل الصحابة ليتقصوا الخبر. ثانيا، كتب إلى أهل الأمصار كتابا شاملا يعد مثابة إعلان عام لكل المسلمين عن هذه الفتنة، فقال: فإني آخذ العمال بموافاتي، أو قال في كل موسم، أو وقد سلطت الأمة منذ وليت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فلا يرفع علي شيء ولا على أحد من عمالي إلا أعطيته، وليس لي ولعيالي حق قبل الرعية إلا متروك لهم. وقد رفع إلي أهل المدينة أن أقواما يشتمون وآخرون يضربون، فيا من ضرب سرا وشتم سرا، من ادعى شيئا من ذلك فليوافي الموسم، ليأتي إلي يعني ليأخذ بحقه حيث كان مني أو من عمالي، أو تصدقوا فإن الله يجزي المتصدقين. يقول الراوي: فلما قرئ هذا الكتاب في الأمصار بكى الناس من سماع كلام سيدنا عثمان، بل ودعوا لسيدنا عثمان وقالوا: إن الأمة لتمخض بشر أن يحاك لها أمر في الخفاء. نستنبط أحبتي من سياسة سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه أن هنالك ضوابط يجب أن يتحراها المسلم في التعامل مع الفتنة، وهي: أولا التثبت. حينما نسمع بفتنة فعلينا أن نتثبت، وقد رأينا سيدنا عثمان حينما أرسل رجال تفتيش من كبار الصحابة رضي الله عنهم يستمعون إلى أهل البلدان ماذا حصل. ثانيا لزوم العدل والإنصاف، إعطاء كل ذي حق حقه. ثالثا الحلم والأنات، عدم التعجل والتهور وإصدار القرارات بسرعة. رابعا الحرص على ما يجمع ونبذ ما يفرق بين المسلمين. خامسا لزوم الصمت والحذر من كثرة الكلام، خاصة في أثناء نشوب الفتنة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد ذلك أحبتي اجتمع أتباع ابن سابأ وقرروا أن يأتوا المدينة المنورة ويحيكوا الفتنة لسيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه. اتفقوا فيما بينهم بخطوتهم العملية النهائية في مهاجمة سيدنا عثمان في المدينة وحمله على التنازل عن الخلافة وإلا يقتل. وقرروا أن يأتوا من مراكزهم من 3 أماكن، من مصر والكوفة والبصرة، في موسم الحج، وأن يغادروا بلادهم مع الحجاج، وأن يكونوا في صورة الحجاج، وأن يعلنوا للآخرين أنهم خارجون للحج. فإن وصلوا المدينة تركوا الحجاج يذهبون إلى مكة وبقوا هم في المدينة، واستغلوا فراغ أو شغل أهل المدينة بالحجاج وأمورهم، وقاموا بمحاصرة سيدنا عثمان تمهيدا لخلعه أو قتله. وفي شوال سنة 35 للهجرة
كان أهل الفتنة على مشارف المدينة، وقبل أن يشتد الحصار على سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه كان يستطيع أن يخرج إلى المسجد ويصلي ويعود ويدخل عليه من شاء، لكن أهل الفتنة بعد أن وصلوا إليه وحاصروه وطوقوه منعوه من الخروج من الدار حتى إلى صلاة الفريضة، فكان يصلي بالناس رجل من أهل الفتنة يأم الناس في ذلك الوقت. وبعد أن تم الحصار وأحاط الخارجون على عثمان رضي الله عنه وأرضاه بالدار، طلبوا منه أن يخلع نفسه أو يقتلوه، إما أن تتخلى عن الخلافة أو نقتلك. وطبعا رفض سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه بعد أن سمع من الحبيب صلى الله عليه وسلم وفهم منه حديثه حينما قال أو كما قال عليه الصلاة والسلام: ولعل الله تعالى أن يخلعك أو يرديك رداء لا تأبى. وتعلم سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه أن لا يرضى لهم، وأبى أن يتخلى عن الخلافة بعدما أخبره الحبيب صلى الله عليه وسلم بأن لا يتنازل عن لباس ألبسه الله سبحانه وتعالى إياه، وأمره أن يصبر ويحتسب، وأنه سيموت شهيدا رضي الله عنه وأرضاه. فرفض كلامهم وقال: لا أخلع سربالا سربلنيه الله سبحانه وتعالى، يشير إلى ما أوصاه به رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما كان قلة من الصحابة في ذلك الوقت منهم سيدنا المغيرة بن الأخنس يرى أن يتنازل سيدنا عثمان عن الحكم لكي لا يقتل، فكان يخاف عليه من أن يقتله أولئك الذين خرجوا من الخوارج السبئيون. وبينما سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه كان في داره والقوم أمام داره محاصروها، دخل ذات يوم مدخل الدار فسمع توعد المحاصرين له بالقتل، فخرج من المدخل ودخل على من معه في الدار ولونه ممتقع، فقال: إنهم ليتوعدونني بالقتل آنفا. فقالوا له أي الذين معه في الدار: يكفيكهم الله يا أمير المؤمنين. فقال: ولم يقتلونني وقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أو لا يحل دم امرئ مسلم إلا في إحدى ثلاث: رجل كفر بعد إيمانه، أو زنى بعد إحصانه، أو قتل نفسا بغير نفس. فوالله ما زنيت في جاهلية ولا في إسلام قط، ولا تمنيت أن لي بديني بدلا منذ هداني الله سبحانه وتعالى، ولا قتلت نفسا، ففيما يقتلونني؟ يقول العلماء: ولما رأى عثمان رضي الله عنه إصرار المتمردين على قتله حذرهم من ذلك ومن مغبته، فاطلع عليهم من قوة، أراد أن يكلمهم وقال لهم: أيها الناس لا تقتلوني واستعتبوني، حاسبوني ماذا صنعت معكم ولا تقتلوني، فوالله لئن قتلتموني لا تقاتلوا جميعا أبدا، يعني أي سوف تتفرقون، لن تجتمع الأمة بعد ذلك، سوف تتفرقون من بعدي، ولا تجاهدوا عدوا أبدا، لتختلفن حتى تصيروا هكذا. وأشار إلى أصابعه وشبكهم مع بعضهم وشبك بين أصابعه. وفي رواية أنه قال أيضا: أيها الناس لا تقتلوني فإني وال وأخ مسلم، فوالله إن أردت إلا الإصلاح ما استطعت، أصبت أو أخطأت، وإنكم إن تقتلوني لا تصلوا جميعا أبدا، ولا تغزوا جميعا أبدا، ولا يقسم فيئكم أبدا، رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وفي المقابل أحبتي، كان الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم مع سيدنا عثمان لم يكونوا مكتفين بمشاهدة ما يحدث، بل عرضوا عليه الدفاع عنه وأن يؤازروه ويقاتلوا، إلا أن سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه أبى أن يشارك أحد في تلك الفتنة أو أن يصاب إنسان مسلم بمكروه بسببه. منهم سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه،
فقد أخرج الإمام ابن عساكر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن عليا كرم الله وجهه أرسل إلى عثمان فقال: إن معي 500 دارع فأذن لي فأمنعك من القوم، أي هؤلاء الذين جاءوا حاصروا ديارك، فإنك لم تحدث شيئا يستحل أو يستحل به دمك. فقال سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه: جزيت خيرا، ما أحب أن يهراق دم بسببي، أو قال في سببي، رضي الله عنه وأرضاه. وأيضا سيدنا الزبير بن عوام رضي الله عنه وأرضاه كان له موقف، فروى أبو حبيبة قال: بعثني الزبير إلى عثمان وهو محاصر، فدخلت عليه في يوم صائف، وكان هو على كرسي، وعنده الحسن بن علي وأبو هريرة وعبد الله بن عمر وعبد الله بن الزبير. فقلت لعثمان: بعثني إليك الزبير بن عوام وهو يقرئك السلام ويقول لك: إني على طاعتي لم أبدل ولم أنكث، أي على العهد الذي عاهدناك والبيعة التي بايعناك بها يا عثمان. إني على طاعتي لم أبدل ولم أنكث، فإن شئت دخلت الدار معك، وكنت رجلا من القوم أي من أهلك، يصيبني ما يصيبك ويضرني ما يضرك، وإن شئت أقمت، لم آتي، أقمت في داري بقيت. فإن بني عمرو بن عوف وعدوني أن يصبحوا على بابي، أن يكونوا غدا على دياري، قبيلتي أن يأتوا غدا على دياري يمتثلون أمري، يمضون إلى ما آمرهم به. فلما سمع سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه كلام سيدنا أو رسالة سيدنا الزبير بن عوام قال: الله أكبر، الحمد لله الذي عصم أخي. ثم قال لأبي حبيبة: أقرئه السلام ثم قل له: أحب إلي أي أن تبقى في بيتك، وعسى الله أن يدفع بك عني. فلما قرأ الرسالة أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه قام فقال أمام الصحابة: ألا أخبركم ما سمعت أذناي من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: بلى. قال: أشهد لسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تكون بعدي فتن وأمور. فقلنا: فإن المنجى منها يا رسول الله؟ فقال: إلى الأمين وحزبه. وأشار صلى الله عليه وسلم إلى سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورأى بعض الصحابة رضي الله عنهم جميعا إصرار سيدنا عثمان على رفض قتال المحاصرين له، ورأوا أن المحاصرين مصرين على قتله، فلم يجدوا حيلة لحماية سيدنا عثمان سوى أن يعرضوا عليه أمرا واحدا بقي، ما هو؟ أن يساعدوه على الخروج من مكة هربا من هؤلاء المحاصرين. فقد روي أن عبد الله بن الزبير والمغيرة بن شعبة وأسامة بن زيد عرضوا عليه ذلك، وكان عرضهم متفرقا، كل واحد لوحده، لم يكونوا مجتمعين، فكل واحد عرض عليه ذلك، لكن سيدنا عثمان أبى أن يغير من حاله ومن مكانه. ما الذي دعاه رضي الله عنه وأرضاه إلى منع الصحابة من القتال؟ يقول العلماء: أولا العمل بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو عرف أن هذه فتنة ولم يرد أن يشارك فيها واحد من صحابة الحبيب صلى الله عليه وسلم. ثانيا كره أن يكون أول من خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمته بسفك دماء المسلمين، يعني أول والي يكون في زمانه قتل المسلمين فيما بينهم، كره أن يكون هو ذلك. ثالثا علمه بأن البغاة لا يريدون غيره، فكره أن يتوقى بالمؤمنين فيقيهم نفسه، يقيهم أو يتيقى بنفسه بهم، فكره، عارف أنهم لا يريدون إلا نفسه، هم يريدون قتله، خلاص لماذا أقحم الصحابة ليستشهدوا ويموتوا في سبيلي؟ لا أريد ذاك. فكانت هذه العوامل التي دعته إلى رفض أن يتدخل صحابي من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم في محاربة أو مقاتلة أولئك الذين خرجوا عليه.
في آخر خطبة خطبها. كان آخر لقاء عثمان رضي الله عنه وأرضاه مع المسلمين بعد أسابيع قليلة من حصاره، حيث دعا الناس فاجتمعوا له جميعا، المحارب الطارئ من السبائيين والمسالم المقيم من أهل المدينة. وكان في مقدمة القادمين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وطلحة والزبير. فلما جلسوا أمامه قال لهم: إن الله عز وجل إنما أعطاكم الدنيا لتطلبوا بها الآخرة، ولم يعطكم الدنيا لتركنوا إليها، وإن الدنيا تفنى وإن الآخرة تبقى، فلا تبطرنكم الفانية ولا تشغلنكم عن الباقية، وآثروا ما يبقى على ما يفنى، فإن الدنيا منقطعة وإن المصير إلى الله، واتقوا الله عز وجل فإن تقواه جنة ووقاية من بأسه وانتقامه، والزموا جماعتكم ولا تصيروا أحزابا. قال الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ثم قال للمسلمين: يا أهل المدينة إني أستودعكم الله، يا أهل المدينة إني أستودعكم الله وأسأله أن يحسن عليكم الخلافة من بعدي، وإني والله لا أدخل على أحد بعد يومي هذا حتى يقضي الله في قضائه، ولأدعن هؤلاء الخوارج وراء بابي، ولا أعطيهم شيئا يتخذونه عليكم دخلا في دين أو دنيا، حتى يكون الله هو الصانع في ذلك ما أحب. وأمر أهل المدينة رضي الله عنه بالرجوع، وأقسم عليهم، فرجعوا إلا الحسن ومحمد وابن الزبير وأشباها لهم، فجلسوا على باب سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه على أمر آبائهم، وثاب إليهم ناس كثيرون، ولزم عثمان الدار حتى أتاه الأجل. آخر يوم هو اليوم الذي قتل فيه من أيام الحصار. أصبح رضي الله عنه وأرضاه يحدث الناس: اليوم سوف يقتلوني. ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام ومعه أبو بكر وعمر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عثمان أفطر عندنا. فأصبح صائما وقتل من يومه رضي الله عنه وأرضاه. بعد أن خرج من الدار ممن كان معه الذين يدافعون عنه، نشر المصحف بين يديه وأخذ يقرأ القرآن، وكان إذ ذاك صائم ويتلو كتاب الله، فإذا برجل من المحاصرين من بني سدوس يأتي فيدخل عليه فيخنقه قبل أن يضربه بالسيف، ثم أهوى إليه بالسيف فاتقاه عثمان بيده فقطعها. فقال عثمان: أما والله إنها لأول كف خطت المفصل، أي كتبت الآيات القرآنية سور حاميم المفصل، هذه اليد التي أول من كتبت، وذلك أنه كان من كتبة الوحي رضي الله عنه وأرضاه، فقتل رضي الله عنه وأرضاه والمصحف بين يديه، وعلى أثر قطع اليد انتضح الدم على المصحف الشريف الذي كان بين يديه يقرأ منه، وسقط على قوله سبحانه وتعالى:
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. إخوتي بالله، بهذا نكون قد ختمنا حديثنا عن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه. نسأل الله تعالى أن يكون قد هدانا لما هو صواب، ونسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم هذا الكلام الطيب، وأن يجعلنا من الذين تمثلوا بالصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. جزا الله عنا مركز الدعوة الإسلامية أن هيأ لنا هذه الدروس المباركة وهذه العلوم التي ننتفع بها في دنيانا وأخرانا، ونسأل الله تعالى أن يسدد خطانا معهم في الدعوة إلى سبيل الله سبحانه وتعالى والخروج معهم في قافلة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سنة ألقى بها